سلام، كنتمنى انكم تكونوا بخير في احسن الاحوال. كي دايرين؟ كلشي بخير؟ اختي لقيتينا حنا دابا غاديين la piscine، نتوما انا ونزار غاديين اختي la piscine. غنبارطاجيو معكم الاجواء كيفاش دايرين اختي في هاد la piscine هذا. خليكم معايا في هاد la vidéo، ما تنساوش انكم ديروا like وتبارطاجيو la vidéo. اختي حنا دابا في البادية يا اختي، وغادي نمشيو لواحد l'auberge هنايا حدانا وصافي اختي، غادي نمشيو نتبيسيناو يا اختي ونتبحروا، ياك نزار؟ وصافي غادي نبارطاجي معكم الاجواء كيفاش دايرين ونصور معكم l'auberge اختي كيفاش داير. خليكم معايا في هاد la vidéo، ما تنساوش انكم ديروا like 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 وبارطاجيو la vidéo اختي وخليو لي التعاليق. يلا بيزوات. هنا غير هما وراسهم، انت كتهضري وما كيجيو هذاك المونتاج كيدير like. ايه كنديرها، نديرها. واه اجي اجي جريتك. لا لا نعومو في الماء. اجي اجي بعدا. السلام عليكم. اجي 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 نصورو. ها اختي حنا جينا دابا la piscine، هانتوما البنات كما كتشوفوا معايا. اريش يا لا انا زوين. هاي شوفي شوفي صوري. ديروا like وديروا abonner وديروا explore على حسب هاد اختنا هادي. اليوم غندير لكم تحدي. تحدي جديد و vlog جديد. يا تلاحي وصال اولي وصال. وصال شفتي كيفاش كتلحق؟ لا عرفتي لا ما تلحقش. شتيني ما تلحقش معايا. مشيت عملنا علاش عملنا؟ لا غرقي. واخو حنا كنعوم انا واريج. وانا خلاتني. يلا عومي بلاش بلاش بلاش، دري عومي دري. شوف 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 شوف. يلا ردك ردك ردك. شرباتهم شرباتهم. اريج اريج اجي اجي اريدك اريج. صافي وقفي وقفي، جلسي تما جلسي صافي، وقفي الفيديو. دابا اختي من بعد ما عملنا هنايا عرفتوا ولا شبعنا عومان يا اختي. شوفوا الاجواء كيفاش دايرة اختي، هادي ريتاج وصافي اختي هادي الشمس. وري كيفاش كنتلحق انا. يلا نوريهم. يا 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 يا. هذا اختي هو l'auberge. انا غادي نمشي دابا ندير الفوطه اختي عليا. شوفوا البنات هاد البلاصة كيفاش دايرة زوين. لا بغيت تعومي؟ يلا اجي تعومي. يا اجي. يلا. يلا. وصال خزنان التليفون تاع بابا. هاو. اريج. اريج. ايش؟ يلا جلسي. ايه اختي، من بعد ما عملنا جينا نرتاحو هنايا في هاد البلاصة هادي. نتوما البنات كما كتشوفوا دايرين هنايا واحد الجليسه زوينة هنايا، نتوما كما كتشوفوا بحال هكا. وصافي اختي، وحنا جالسين اختي عمنا الصراحة. دابا بغينا نرتاحو واحد شوية باش غادي نوضو نعاودو نعومو يا اختي. هاد النهار اختي غير ديال العومان، تغدينا وارتاحينا شوية ومن بعد جينا. دابا نديرو تحدي اليوم، نديرو اليوم. وصافي يا اختي، تا اريج جات كتعوم معانا، ما جبناش اختي غير مصعب. وصافي البنات، هذا ما كان. عرفتوا البنات، انا راني جاية بلا l'écran ديال الشمس، بلا حتى شي حاجة، فقط شي فقط قالوا لي الدراري يلا نمشيو la piscine، يلا يلا يلا. صافي اختي جيت، ما درت لا l'écran لا والو. كاين اختي تصيف غير ديال ال bronzage، نتبرونزاو يا اختي. وصافي البنات، خليكم معايا في هذا الفيديو نشوفوا شنو غادي نديرو. عرفتي البنات طلعت في هاد البلاصة هادي، عرفتوا يا البنات الصراحة صعيبة بزاف، انا ما قدرتش نكمل فيها ورجعت. هانتوما البنات صعيبة صعيبة والله، كترعد. ما انا كنخاف اختي من المرتفعات، شي حاجة سميتها المرتفعات كنخاف منها، شي فوبيا. زعما الناس اللي كيدوزوا في المرتفعات وداك الشيء راه شابو ليهم والله. هادشي ما قدرتش، كترعد يا اختي، تمشي تطيح بيا ولا شي حاجة. المهم انا دابا نبارطاجي معكم هاد l'hôtel هذا، الصراحة فيه بزاف، فيه جليسه هكايا امازيغيه 100%، فيه الصراحة بزاف ديال الحوايج زوينين. وهذا ما كان البنات، خليكم معايا في الفيديو ما تنساو. الروجه زوين la piscine. عجبك؟ نعاودو نمشيو نعومو؟ اريج. ايوا اختي جينا نجلسو هنايا، كتقول لي يلاه اختي عمتي ثالث. عرفتي البنات واحد الاجواء رائعة بزاف. جبت البوركيني ديالي اختي، ضروري من البوركيني ديالي باش نعوم في راحتي. وصافي اختي، صراحة البوركيني والله البنات الا فيه واحد العومه زوينة، عرفتي مبرد، ماشي شي بوركيني اللي كيصهد ولا التوب ديالو صراحة زوين. وصافي اختي، حنا جينا جالسين هنايا في هاد البلاصة هادي، قبلوا علينا اختي، قبلوا على هذا الفيديو. الصراحة ما كناش عوالين نجيو la piscine، صافي حتى كنا جالسين تغدينا وجلسنا، بغينا نتكاو ونرتاحوا حتى صدقنا جينا. عرفتي البنات la piscine عامر، داكشي علاش فيه واحد العائلة، داكشي علاش اختي ما زقدليش انني نبدا نشد هكايا، كنشد لكم غير لقطات وصافي. قبلوا اختي على هاد اللقطات وصافي، هذا ما كان. ايوا اختي خليكم معايا في هذا الفيديو، ما تنساونيش اختي. ودابا ها هي باغا تركب في هاد القنطرة، باغا تطلع في هاد القنطرة هادي. بسم الله. بسم الله بسم الله. يلا هذه اصعب اختي، اصعب تجربه. واش شديني هكا؟ اصعب تجربه اختي. بسم الله. انا راه شي حاجة البنات، اجيو تشوفوا هنايا الواد، كاين هذا المنظر هذا على الواد. وريهم ريتاش. اليوم اختي قررنا اننا غادي نعيشوا اللحظة وغادي ننشطوا مع راساتنا في la piscine. بسم الله. ايوا البنات، هذه هي التجربة الشخصية ديالي في هذه البلاصة هذه. عرفتي اصعب حاجة اختي، انا ما كنخاف من المرتفعات. وهي طالعه فيهم دابا. بسم الله. بسم الله يا ربي. الله ربي. الله يا ربي. شي امين. ها هو la piscine اللي كنا كنعوم فيه قبيله، وهذا الدراري كيعوموا. شريتي هادشي ماشي ما فيهش الثقه. ما تخافيش يا صاحبتي، ها شوفي انا. يلا سيري سيري، عندك طاحي. يلا اجي اجي، كيتحرك هادشي. اصعب حاجة اختي، اصعب حاجه. شوفي شوفي، وريهم وريهم. اختي كنا غادي نمشيو للواد، لواحد المهم بحال شكل البحيرة اختي. ايوا يا اختي، ولكن صافي فجاة قررنا اننا نجيو لهاد la piscine هذا. جيت هكايا مع بنتي رصايا اري، جيت هكايا مع بنتي ومع اختي ومع ولاد خالتي اختي، وصافي هما راه جالسين كيعوموا. حنا اختي انا وبنتي، ها انا ها هي بنتي جالسة معايا، عامت شي شويه، اول مرة الصراحة كتعوم في la piscine. او اريج la piscine زوين ولا خايب؟ زوين. زوين. نعاودو نعومو ولا بركة؟ بركة. صافي صافي عيات، قلت لكم بركة اختي بركة. ايوا صافي اختي، خليكم معايا في هذا الفيديو نشوفوا باش غنختموها اختي، واش غنديروا. المهم داكشي اللي غنديرو معاكم اختي في هذا الفيديو غادي نبارطاجي معاكم في هذا الفيديو هذا، داكشي اللي غنديرو غنبارطاجي معاكم اختي، وقبلوا على هذا الفيديو هذا. وصافي اختي، كاينه كما قلت لكم واحد العائلة، داكشي باش ما تقادليش غندور كاميرا ونشدو. الصراحة في هاد la piscine هذا كاين شي مرات كيكون خاوي كنجيو ليه، دابا هاد المرة كاينه اختي واحد العائلة. ايوا صافي هذا ما كان. اش بغيت نقول، اش بغيت نقول، ما بغيت نقول والو. المهم البنات غنبارطاجي معكم واحد التشابولات هنايا، كيقولوا لها التشابولات شنو كيقولوا لها. المهم اوتيل الصراحة فيه بزاف ديال اللعيبات زويونين، غادي نبارطاجي معكم باش تشوفوا. الصراحة في البداية راني بارطاجيت معكم جليسات امازيغيين وداكشي، غنبارطاجي معكم هنايا واحد التشابولات صغيورين تيجلسوا فيهم كيشربوا فيهم كويز ديال اتاي هكا كسكروت. المهم دايرين بحال الشكل ديال العيون ام ربيع، فهمتوا، ولكن ما كيجلسوش الصراحة فيهم الناس بزاف هنايا. اختي اجواء رائعة وصافي، خليكم معايا في هذا الفيديو.